وين الوضع الامني؟ سيد المحافظ، انا بيتي احتراق. انت محافظ البصرة، طلبتك تكون بالبصرة. انا اكون بالبصرة، انا رسائل. سيد المحافظ، مو تروح البصرة. لا، في وقت مو ازمة البصرة. لا. قلت لك انت تتواجد. لا، اسمعني. وانا قلت لك سيادة الرئيس، انت محافظ. سيادة الرئيس، انت رجاء. رئيس اللجنة الامنية. ايه، سيادة الرئيس، صار جدال، اذا لا، اسمحوا لي اكمل. ما دام صار، لا، هي انا اتحمل مسؤولية، انا اتحمل مسؤولية، قلتها. رجاء. قلتها، اتحمل مسؤولية. رجاء. انت محافظ البصرة. اي، انا محافظ البصرة. بالبصرة. انا راح ارفع الجلسة. حديث. راح اضطر ارفع الجلسة رجاء. سيادة الرئيس، انا محافظ البصرة وانا ابلغتك كذا مرة، هاي امام مجلس النواب وامام مدير مكتبك وامام الكل وبالاعلام، هاي امام مجلس النواب اذا تسمحوا لي. نقطة نظام اخي، خليه يتكلم. فشل مجلس المحافظة والمحافظ ذريع، اقل الخدمات غير موجودة. مو فشلنا، متابعات بسيطة. شنو صرفت الحكومة للبصره؟ اسالوا فرق للمرجعيه راحت البصرة. اسالهم. دقيقة سيد رئيس الوزراء، سيد رئيس الوزراء، بسم الله الرحمن الرحيم. رجاء رجاء، خلي يعرفون البصرة. طلب من عندي، طلب من عندي خاطر اسمح لي الكلام.